حسيت بواحد l'énergie قوية اليوم، حسيت بالناس موحشيني كيف ما انا موحشهم، و كنتمنى ان شاء الله في القريب العاجل نعاودوا des événements بحال هكا، في المستوى بحال هكا. كنشكر كاع الناس المنظمين، كنشكركم نتوما على الحضور ديالكم وعلى الحب ديالكم وعلى الثقة ديالكم فيا، ونتمنى من الله نكون دائما عند حسن الظن. And see you soon. Unbelievable، شي حاجة اللي فوق من داكشي اللي كنت كنتمنى طرا اليوم، الحمد لله. وحسيت بالفرحه ديالهم كيف ما قلت لكم قبل، و voilà، انا استمتعت بالوقت ديالي اليوم وانا كنغني. عشتها كنوجد دائما شنو غادي ندير عاوتاني، لانه كنت عارف واحد النهار عاوتاني غادي نرجع للجمهور الكريم ونغني. فوقتي كامل كان انشغالي في اشنو كنبغي انا من قلبي، كنبغي خدمتي. so الامل ديالي انه نرجع نغني في بلادي والحبابي خصني نوجد ليه، فكنت كنوجد ليه هادشي فاش كنت مشغول. عزيز وغالي.